السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صراحة يعني أنا مش متعودة أعمل فيديوهات متأخر قوي كده، يعني خلاص باقي على الفجر حوالي يعني مفيش ساعة إلا ربع، لكن شفت خبر صراحة يعني ربنا يحفظ ولادنا جميعا وربنا يحافظ على ولادنا جميعا، ويا رب يا رب محدش يشوف اي حاجة وحشة في ولاده. شفت خبر بيقول ان ابن الفنان حسن يوسف الله يرحمه، مش حسن يوسف هو اللي الله يرحمه، لا ابنه الله يرحمه، عنده 35 سنة، اتوفى من دقايق يعني في الساحل الشمالي. يعني هو اتوفى اكيد من شويتين عبال ما هم يعني المهم الخبر يعني نازل من حوالي من المشاهير او من الفنانين بيتوفوا. لقيت ناس كاتبه كلام يعني بايخ قوي، يعني ناس تقول الله يرحمه يلا بقى، مش ده اللي كان معرفش بيعمل ايه، الله يرحمه مش ده اللي كان يا جماعه خلاص بالله عليكم، في حاجه اسمها حرمه الموت، في حاجه اسمها فلان انتقل الى رحمه الله، يعني بقى عند ربنا خلاص بقى. يعني حضرتك الكلام اللي بتقولوه ده لا هيزود ولا هيأخر، في حاجة اسمها اذكروا محاسن موتاكم. مش عارف فلان ده وعارف عنه حاجة وحشة خلاص اسكت، الله يرحمه يا جماعة ويصبر اهله، الله كذا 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 كذا. انتوا ما تعرفوش يا جماعة وجع فقد حد ده، انك تفقد حد عزيز عليك، اخ اخت اب ام، بعد الشر عن كل الناس يا رب، ابن بنت. فانت ما بتبقاش كمان متحمل يعني ان انت تسمع بقى وتشوف كلام رخم وكلام بايخ. السنه دي في كتير قوي ناس عماله تقول الساحل الشمالي الميه فيه عاليه، خلي بالكم يا جماعه الساحل الشمالي ناس انا اعرفها راحت فعلا كانت هتغرق، لكن الحمد لله ربنا انقذها وعنايه ربنا كانت معاهم. لكن انا عايزه بس يمكن الفيديو ده يكون سبب في انقاذ ناس. دايما يقول لك لما يكون انت مثلا بتعوم وفي الموجة ما بين الموجة في زي فجوة كده بتبقى باينة جدا، وكانوا منزلين الصور، اعرف ان دي دوامة واعرف ان دي هتسحبك. يعني في موجة وفي موجة وتحس ان في البحر ماشي كده، يعني ماشي ما بينهم، بتبقى باينة جدا. اعملوا سيرش وهاتوا صورها وشوفوا، وربنا يحمي ولادنا جميعا. بس بالله عليكم بلاش يا جماعه الكلام اللي هو بيبقى ينزل تقيل على الناس ده، مش دول اللي بيعملوا كذا ودول اللي بيعملوا كذا، انت ما تعرفش. تاني انا بقولها، انت ما تعرفش حسابات ربنا ايه، انت ما تتدخلش في اللي مات وراح عند ربنا، انتقل الى رحمه الله، ده انت يعني راح عند ربنا خلاص بقى، ده ما تتكلمش عنه خالص، عشان ده بقى ده ملوش حاجة في نفسه ولا انت ليك حاجة فيه. ويعني ربنا يرحمه يا رب ويصبر اهله ويصبر امه ويصبر ابوه ان شاء الله، ويعني ربنا يرحم الجميع ويرحم جميع امواتنا يا رب.